يا اخوان بدي اقول لكم شغله كثير مهمة، انه احنا اجانا خبر كثير سيء، انه شو؟ انه ماشا انخطفت من الدب الشرير، وهلا بدي اتصل على الدب الشرير عشان اعرف وين هو لنقدر نحررها، صح يا ميدو؟ صح صح، انا كثير خايف على ماشا لاني ماشا كثير بنت طيوبه وحلوه. عن جد ما راح نكتر كثير بالحكي، يلا يلا خلينا نتصل وما راح تفرق معنا، يلا يلا. دق له دق له دقة شريرة، سامعين؟ اسمعي اسمعي يا ماشا، دقة شريرة. يا اخوان قبل ما يرد بدي الكل يحط لايكات كثير على هذا الفيديو، واشتركوا بالقناة عشان نوصل 7 مليون باسرع وقت، ونوصل 10 مليون وصل كثير. ان شاء الله ترد، ان شاء الله ان شاء الله يرد الدب الشرير. شو رايك برد؟ برد برد. ما عارفين شو بدنا نعمل. انا زعلانة يا ماشا. وانا كمان. ان شاء الله يرد، ان شاء الله يرد، ان شاء الله يرد، ان شاء الله يرد الدب الشرير. حافظ انه ارجع ادق مرة ثانية. يلا دق له دق له مرة ثانية. يلا عم دق عم دق مرة ثانية، ان شاء الله يرد. خلص طولي بالك. يلا رد يا دب رد خلصني. يا اخوان خايف كثير على ماشا انا، الوضع كثير بخوف، ابوها بكون زعلان هلا كثير. الو رد رد رد. الو مرحبا يا بودي. يا الله الدب الشرير، ليك صوته شرير كثير اليوم. ليش شو عملت بماشا خبرنا؟ سامع ضحكته؟ يا شرير. أنا خطفت ماشا يا بودي. ايه اجانا الخبر انك انت خطفت ماشا. وماشا رح تضل مخطوفة عندي ومش رح تقدر تنقذها يا بودي. لا بدك ترجعها. غصب عنك. ما حزرت يا بودي. لا بدك ترجعها. غصب عنك. رح تضل عندي وانتقم منك. ما تعمل شيء، لك انا وميدو وجنى اقوياء وورانا متابعين بيحمونا بوقت الشد بياكلوا الصخر. صح. بيعملوا لايكات كثير عشان يهزموك. لكان شوف شو رح اعمل فيه. ما بتعمل شيء. طيب رح انتقم منك. شو؟ رح تنتقم مننا؟ ليش شو ما لنا خايفين؟ نحن ما لنا خايفين منك، نحن اقوياء وبدنا ماشا. بودي انت بتعرف شو بعمل انا فيك. ما تهدد، عم بحكي معك ما تهدد. انا عم حذرك يا بودي. اسمع ركز معي ركز معي، انت شخص ضعيف okay وبدك تنتقم منا، تعال نحن ناطرينك بالبيت يلي حد ابو عبده. ماشي بعرفه. ايه ابو عبده اللي بيطلع على الفوقانيه. مش بيت ابو عبده اللي بطلع التحتانيه؟ ايوه. خربت بودي انا نحن جاي. اقوياء وبدنا اياك. رح يجي عن جد. ما بنخاف ما بنخاف، ما لنا خايفين منك. يلا تعال نحن ناطرينك حاليا، يلا. نحن كفو، انت ما تقلي بيضة. شو هالضحكة؟ طيب اطلع وراك. شو؟ نطلع ورانا؟ شو في؟ شو في ورانا؟ بابا نويل. الله بابا نويل يا اخوان، بابا نويل. بابا نويل وين هو؟ هذا بابا نويل يا اخوان. هات هات جيب الكاميرا. ميدو ميدو اسمع، رح نعد لثلاثة ونفتح الباب. ماشي جنى انت جاهزة؟ يلا مشان ننقذ، لازم ننقذ ماشا، لازم ننقذ ماشا، لازم. 1 2 3. افتح افتح الباب. يا الله وين راح؟ وينه وينه وين راح؟ ليكو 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 بابا نويل، بابا نويل، بابا نويل ليكو. يا ليكو بابا نويل، شو لازم نعمل؟ يا الله يا اخوان، يا الله لازم نكشف عن وجهه، لازم نكشف عن وجهه، لازم نكشف عن وجهه لبابا نويل، لازم نكشف عن وجهه. 1 2. جاهز يا ميدو؟ جاهز؟ جاهز. خليك معي انت وراي. يلا معك ميدو، خليك معي. 1 2 3. يا الله شو صوت؟ صوت الدب الشرير وراي. يا الله الدب الشرير حاصرنا يا بودي. شو لازم نعمل؟ شو لازم نعمل؟ شو لازم نعمل؟ والله ماني عرفان. يا الله الدب الشرير، الدب الشرير وشو اسمه؟ بابا نويل، وبابا نويل. شو لازم نعمل؟ حاصرنا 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 من هون ومن هون. انا خايفة، صوته كثير عالي. اسمع اسمع، رح نحاول ندفشن ونرجع نفوت للغرفة هون. okay؟ جاك اتصال، جاني اتصال، جاني اتصال. هات هات رد علي، هات رد علي. مين؟ ابو فلة. ابو فلة؟ لحظة لحظة بدنا نرد عليه، لازم نركض لهونيك. okay؟ يلا. 1 2 3 بسرعة. سكر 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 الباب، سكر الباب، سكر الباب، سكر سكر الباب، سكر الباب. يا الله ابو فلة عم دق. خذ الكاميرا، خذ الكاميرا. يلا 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 خلينا نحكي مع ابو فلة. يلا احكي مع ابو فلة، احكي مع ابو فلة، انت احكي مع ابو فلة. شوفوا كيف. الو مرحبا صديق، كيفك؟ ابو فلة. يلا مين طلع اياه؟ هذا الدب الشرير وياه شو اسمه؟ ساعديه ساعديه، وقفي جنبه انت، احمي له الباب، احمي له الباب. معك على ابو فلة. اسمع يا بودي، بدي اخبرك على شيء. انا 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 بودي، صح، انا بودي، انا بودي. اول شيء ميدو جنبك؟ حدي جنى وميدو عم يصورني. طيب تمام، اسمعني منيح. شو لازم نعمل؟ يا الله يا الله يا اخوان، شو لازم نعمل؟ الدب وراي وبسرعة احكي بابا معي. نويل، بابا نويل. انت لازم تتخبى وهن يتقابلوا شو؟ قدامك. لازم نتخبى ورا الكنباي وخليهم يتقابلوا الاثنين مع بعض جوا. هذا الحل الوحيد ماشا. يا بودي. هذا الحل الوحيد لحتى ننقذ ماشا. ايه يا بودي، اعمل اللي عم بقول لك عليه. انت متأكد؟ اكيد يا بودي، شدوا علينا، اكيد. شدوا علينا. يا الله بدي يفتحوا الباب. ابو فله انت متأكد من هذا الشيء؟ ميدو شو لازم نعمل؟ نرد عليه؟ لازم نرد على ابو فله، ابو فله صادق وله محبين كثير، هو بحبنا كثير. يلا يلا نتخبى، يلا نتخبى، يلا. لحظة شوي، سكر وشه. لحظة شوي، مش عارف كيف لازم احكي كلمات سرية عشان يبعدوا. okay؟ طب ماشي ابو فله، ماشي، يلا bye. ابعدوا من هون يا نفعت نفعت التعويذة. بسرعة بسرعة بسرعة، تعال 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 تعال، هات الكاميرا، هات الكاميرا، هات الكاميرا. ميدو ميدو ميدو، لازم نتخبى هون بسرعة، لازم نتخبى هون. يا الله فاتوا لجوا، فاتوا لجوا، لازم نتخبى هون. اقعدوا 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 تحت. يا الله شو لازم، شو شو يمكن يعملوا لبعض بشيء هلا. انا خايفة. يا الله يا الله نخبي. يا الله يا الله شو عم يعملوا ببعض؟ بلش يتخانقوا. صور صور صور. ميدو جنى جنى، شوف شوف شو عم بيصير، شوف شو عم بيصير. يا الله قتلوا بعض، قتلوا بعض، قتلوا بعض. يا الله بس بس بس. سامع اصواتهم؟ كيف عم سامع اصواتهم كيف عم يتخانقوا؟ عم صرخوا على بعض، عم صرخوا على بعض. يا الله شو عم لا بيصير؟ تخافوا نحن معك. لكل لك الملعون شايف؟ متابعين بيحطوا لايكات، حطوا لايكات كثير يا جماعة مشان يضعف، مشان يضعف بابا نويل والدب الشرير. يا الله انا ما بعرف ما بعرف. شايف الدب اقوى من سانتا كلوز اليوم. قتلوا بعض، قتلوا بعض. ييه عم بيفوز الدب، عم بيفوز الدب، عم بيفوز الدب. يا الله يا الله يا الله. لا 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 تضربوا على وشه، لا تضربوا. نهى عليه، نهى عليه. يا الله شفت جنى؟ الدب صار كثير شرير، الدب صار كثير شرير يا بودي، الدب صار كثير شرير. يلا يلا قوم قوم قوم، خلينا نتحدث مع الدب. قوموا يلا، لازم نتحدث مع مع الدب لحتى نعرف وين ماشا. okay يلا اسمع يا دب، شو وين ماشا؟ خبرني وين ماشا؟ بمكان انت ما بتعرفه. شو؟ بمكان ما بعرفه انا؟ ومش رح اخدمك بهالموضوع. وما راح تخدمني بهذا الموضوع؟ اكيد لا. يا الله شرير يا شو لازم نعمل؟ شو لازم نعمل؟ خايف والله خايف. بح صوتي انا ما عادش اقدر. طب اسمع، شو الحل الوحيد؟ طيب شو الحل الوحيد؟ الحل هو انه انتقم منك. يا الله ما في حل غيره؟ بودي لازم نترك البيت ونمشي، بعدين بدنا ننقذ ماشا، لان هيك نحن حننضر كمان. انا حاهجم على الدب. لا ما تهجم على الدب، خليك انت هون. okay؟ شو لازم نعمل؟ خبرتك يا بودي لازم انتقم منك. تنتقم مننا؟ طبعا. يا الله يا اخوان شو عم يصير؟ عم يتحول. يا الله يا الله يا اخوان، اختفى الدب. سانتا كلوز بعده هون مكانه. يا الله الدب الشرير تخلص منه، تخلص شو منه. لازم نعمل يا بودي؟ بدنا ماشا. اصلا كلهم شريرين. تعالوا نهرب من هذا البيت. اتركوا بدي اكشف وشه، بدي اكشف وشه. لا تكشف لا تكشف لا تكشف، خلص خلينا نطلع من البيت، خلينا نطلع من البيت. يلا بسرعة خلينا نروح على السيارة، خلينا نروح على السيارة.